هذه بسطة الشهيد محمد يوسف عطيم عربش. من الشرق للغرب كله بحب عربش، حتى الناس اللي من برا بيسألوا عن عربش، من برا بيجوا يسألوا عن عربش. شهداء تشهد أن لا أوطان بغير كرامة، عظماء تزرع في كل قرى البحرين منامة. من صغره هم بيقولوا له يا عربش وخلص، ولا واحد بيقول له يا محمد غير كله يعرف. يعني من قلت له واحد محمد ما حدش بيعرفه غير يقولوا عربش وكلهم بيعرفوه. لو بدي احكي لك عن عربش، يعني عربش موسوعة، والله لا أنا ولا غيري بيستطيع أن يتحدث عن عربش. عربش يمتلك كل الصفات الإنسان. عربش في البداية إنسان بقيم. في يوم العيد بقول له بشوفك ما شريتش لك كيس ولا زي اللي كلهم اشتروا، وانت لا. قال لا أنا عندي مرتي وبنتي أشوف المبسوطين. قال يعني الحمد لله مخلوق محترم مؤدب الحمد لله. عربش من النوع اللي يعتمد فقط على كدحه، على ايده. بيشتغل في اي حاجه، يحط في اي مجال بيشتغل فيه، لا بتكبر على الشغل ولا حاجه. يعني كثير يمكن يقول لك هذه الشغله ما تعجبنيش، هذه مش مستوايا، بس هو اي شغله بيشتغل فيها. بيشتغل مزارع، تحطه في المزارع مزارع، تحطه في التجاره تجاره، تحطه في اي شيء هو محمد فيها. احنا بنشتغل هنا ب 20 شيء، ماكلين وشاربين ومبسوطين، وان الاجر عند الله عز وجل. احنا هنا جهاد في سبيل الله، تعب هذا عشان تاكل وتشرب حتتعب فيها. عربش الأول عربش لديكم لا خوف عليكم. والله طول الليل منام عشان هو بفكر كيف يوفر لأخوه إنه يسد يتعمل على طاقة السيارة. يعني عربش من النوع اللي استطاع إنه يكون شخصية عملية كادحة دخلت إلى أخوه بالناس بدون أن يدروا الناس. عربش كان يعني نشوفه هناك ياخذ الورد وياخذ الدنيا والناس واهلا وسهلا ومش ويرحب بالناس واللي واقف يقعده واللي مش عارف ايش. وهذا عربش استكتا كسب صوره، كسب يعني ود الناس بطريقته هذه. وانا بصراحه يعني اقول لك انا مش زعلان عشان ابني يعني استشهد، والله من زعلان، لكن انا زعلان علشان انه انا فقدت واحد يعني هو كان خليفتي بصراحه. يعني احكي لك بصراحه هو كان خليفتي. هذه المقاومة واجب على كل فلسطيني. اسمع، فلسطين مهرها غالي. أنا بقدم ابني مش مهر يعني غالي، لا لا لا، هذا مش مهر، في فلسطين مهر. وإحنا بدنا، إذا بدنا كرامة وإذا بدنا حرية وإذا بدنا وطن بدنا نقدم، فيش إمكانية، لأنه حياة الشعوب لا تقدم إلى طبق مفضى. حياة الشعوب تنتزع من الكيان، من اليهود، من الصهاينة، انتزاع. الله يرضى عليك، الله يدخل الجنة يا رب مع الصديقين والأبرار يا رب.